حصاد الجنوب أهلا بكم. نعم، رئيس القائد عيدروس قاسم الزبيدي رئيس المجلس الانتقالي الجنوبي القائد الأعلى للقوات المسلحة الجنوبية نائب رئيس مجلس القيادة الرئاسي إلى جماهير شعبنا الجنوبي في الداخل والخارج وأفراد وقيادات قواته المسلحة البطلة رحيل القائد العسكري والسياسي والمناضل البارز اللواء محمد ناجي سعيد الذي انتقل إلى جوار ربه اليوم السبت بعد صراع مرير مع المرض وحياة حافلة بالعطاء والنضال الوطنية. عقدت القيادة التنفيذية العليا بالانتقالي اجتماعها الدوري السادس برئاسة عبد الرحمن المحرمي، ناقشت خلاله مستوى تنفيذ التكليفات السابقة وخطط تعزيز الاستثمار عبر المؤتمر الاقتصادي المرتقب في عدن، إلى جانب استعراض التداعيات الأخيرة للمنخفض الجوي وجهود معالجة أضراره، مؤكدة على أهمية الإصلاحات الاقتصادية المتوازنة وتعزيز الشراكة مع القطاع الخاص لدعم التنمية المستدامة. اطلع محافظ حضرموت مبخوت مبارك بن ماضي صباح اليوم على مستوى تنفيذ الأعمال الإنشائية في جسر المنورة المعلق ضمن مشروع خور المكلا السياحي المرحلة الثانية.